سأراك في وهمي وطنا فرقتنا الأمنيات، والآن يا كل الهزائم في القصائد دلني. من أين لي وطن بديل، ومن أين لي حين استفاضت من عيوني صرختي؟ صبرا يجفف عن شحوب الذكريات، أنا من حماة وطني متعبة ويائسة، والجرح تفتكه كل الجهات. وخديعة الأمل الذي فيني تزيد حين أفتش عنكم في زمن المجيء. لكنما كنتم يوما لنا حماة الرعاة، كيف يمكن أن تروا ما أراه؟ كيف يمكن أن تروا ما أراه؟ لكننا وبالأخير بدونكم أو معكم حصلنا أنفسنا بالصبر والقوة والعيش. يا وطني تعال وحدثني، إذا أنا كنت لك طائر سهل الكسور، فلماذا تبكي وتنهار عندما أفقد الأمل؟ وما يبكيك إن مرت على قدر الدموع؟ لماذا تراقب الدرب الذي قد إليه وصلت لكي تصدق كيف باعتك ضلوع حماة الأرض الذي أسميتهم أنت بهذا الاسم، وكيف يخفون ظلك وأمانك؟ لم أعد أصدق أنني لم أعد شيئا فيك يا وطن. أصبح فيك دم ودموع. أتدير ظهوركم يا حماة الوطن بما تسمون؟ أتدير ظهوركم لي كأنكم راحلون، وأدير ظهري كي أرى وعودكم؟ أدير ظهري مرة أخرى كي أرى وعودكم أمام وجهي، وتشردني الذكريات والوعود، وتشرد جهاتي الحيرة وتسأل خافقي. لكنني اكتفيت منكم وأرجوكم. ما عاد في عيوننا دموع ولا عاد في داخلنا أمل، واكتفينا من الصبر. يا جثة الأمل التي قلبا تثبت نفسها فيني على أمل السلام، يا خوف كل طفل ولعنتهم، ارحموا هشاشتهم. اختاروا لنا مستقبلا مبهجا خلف عقولكم وقلوبكم. لا صبر لنا كي نصبر على أذاكم القاسي المجنون. كسرتم رؤانا وأحلامنا، خذلتمونا، لا شيء يعنيكم بنا. توقفوا، كفوا عن ذهن ادعاءكم، لا تكذبوا أنكم لنا حماة. لستم أنتم من ماتت داخل صدوركم العصافير، نحن من بصدورنا مذبحة. اتركونا فلستم لنا حماة.